وضيفي أول مرة في الظهيرة الكاتب والشاعر والباحث في مجال الذكاء الاصطناعي والأمن السيبراني الأستاذ إيهاب عنان. هو خبير في هندسة أوامر الذكاء الاصطناعي في مركز دبي لاستخدامات الذكاء الاصطناعي، ومدير تحرير وكالة نمتار الإخبارية. هو مواليد الموصل، ماجستير علوم حاسبات، تخصص ذكاء صناعي من جامعة الإسكندرية في مصر، وحاصل على ميدالية المثقف العراقي من مؤسسة العنقاء الدولية، وحاصل على الوسام العراقي للمحتوى الرقمي المقدم من مجلس المسار الرقمي العراقي. حاصل على جوائز كثيرة، عنده مقالات وأبحاث في المجال الأدبي والتكنولوجي منشورة في صحف عالمية وعربية. هو اليوم ضيفي لأول مرة، سينضم لنا من استوديو الشرقية بأربيل بعد قليل. له العديد من المحاضرات والورش في المجال الأدبي والتكنولوجي في المؤسسات الحكومية والجامعات والهيئات الثقافية. له مؤلفات عديدة شعرية وغير شعرية. راح تبدي ظهيرة الجمعة ويا رقية حسن مستضيفة إيهاب عنان اللي مصممنا بالذكاء الاصطناعي. يلا عيون الخاتون. من بغداد السلام، ننتقل وإياكم إلى استوديوهات الشرقية وبرنامج ظهيرة الجمعة، برنامج العائلة العراقية، فلا تذهبوا بعيدا. سيكون لدينا بعد ذلك حوار شيق بين الإعلامية المتميزة رقية حسن وخبير الذكاء الاصطناعي إيهاب عنان. كونوا في الموعد مشاهدينا الكرام. أستاذ إيهاب، شكرتك على الفيديو اللي دزيت لنا إياه، هو فيديو ترويجي لبرنامج ظهيرة الجمعة، صممته حضرتك بواسطة الذكاء الاصطناعي. رح نحكي عن الذكاء الاصطناعي، ولكن بالبداية يعني تخصصاتك كثيرة ما شاء الله، فاليوم حبيت أنه يكون هذا اللقاء عن التحول الرقمي بالعراق. دون شك بأنه التحول الرقمي هو ضرورة ملحة حتى الحكومات تقدم لمواطنيها خدمات على مستوى عالي من التطور ومن الشفافية. فأين نحن من التحول الرقمي؟ تفضل. طبعا شكرا جزيلا أولا على الاستضافة، ثانيا على هذه المقدمة اللطيفة. طبعا في مجال التحول الرقمي في العراق، طبعا خليني أكد لحضرتك أنه التحول الرقمي في العراق لم يعد خيارا بل ضرورة وجودية. هناك الكثير من المبادرات أطلقت يعني خلال هذه السنوات، منها مثلا عندنا الهوية الرقمية الوطنية، وفتح مراكز مخصصة للتحول الرقمي. يعني مثلا عندنا منصات حكومية أيضا خدمية تركز على تقديم الخدمات الحكومية إلكترونيا لتقليل الروتين. وطبعا هناك اكو يعني دور بارز لازم نثني عليه في قطاع التعليم العالي والبحث العلمي. طبعا هناك تم يعني إرساء أكثر من 120 نظام إلكتروني لإدارة الشؤون الأكاديمية والإدارية في الجامعات، من تطبيقات ونظام الهوية الجامعية الرقمية ونظام معلومات الطلبة. وأيضا تشكلت لجنة سميت باللجنة العليا للذكاء الاصطناعي برئاسة رئيس الوزراء وممثلي بعض الوزارات مثل التخطيط والمالية والتعليم العالي وهيئة الإعلام والاتصالات ووزارة الاتصالات أيضا، إلى جانب مستشار رئيس الوزراء للشؤون العلمية والذكاء الاصطناعي طبعا دكتور الصديق البروفيسور ضياء الجميلي، نوجه له تحية. واللي هاي كلها تسعى إلى تحسين البيئة الرقمية وتعزيز الذكاء الاصطناعي. طبعا احنا هذه كلها ما تخلى من التحديات. نعم. طبعا أبرز هذه التحديات هي البيروقراطية أو خلينا نسميها أو المقاومة الداخلية. نعم. هذه بعض المؤسسات التقليدية تعارض التغيير هذا خوفا من فقدان السيطرة أو الحاجة لتغيير جذري بالعمل. نعم. أيضا عندنا من التحديات هناك ضعف يعني في البنية التحتية الرقمية. لا تزال هناك فجوة، يعني فجوة كبيرة بين نعم. البنية التحتية الرقمية في البيئة الحضرية والريف، مع نقص الكوادر وأيضا
الوعي أيضا ينقصنا إلى يعني نفتقر إلى الوعي الرقمي والثقافة الرقمية. نعم. يعني بشكل واسع. إذا هي العملية ماشية، ولكن مثل ما ذكرت حضرتك في تحديات كبيرة، وفي رفض من بعض المؤسسات اللي هي تعتاش على النظام البيروقراطي. قبل فترة بسيطة أكيد سمعت حضرتك بالاحتيال الإلكتروني اللي تعرض إلى المتقاعدين، آلاف المتقاعدين والموظفين نتيجة قلة خبرتهم في التعامل مع بطاقتهم المصرفية، فيعني كانوا هدف سهل لشبكات الاحتيال. فكيف ممكن أنه اليوم نحذر الناس ونحذر هذه الشريحة بالذات حتى لا أنه تقع في نفس المشاكل مستقبلا؟ يعني اليوم هي المسؤولية على الدولة ومسؤولية الأفراد أيضا، فيا ريت ننور على هذه الجزئية، مسؤولية ووعي الأفراد في التعامل. طبعا هذه انتشرت عملية الاحتيال نعم. مع انتشار استخدام بطاقات الماستر كارد وتعميمها على الموظفين والمتقاعدين على حد السواء، حتى استخدمها المواطنين، لأن هذا صار تداول تقريبا يعني شبه يومي. نعم. فمع تزايد هذا الانتشار طبيعة الحال أنه تزداد عمليات الاحتيال أيضا. يعني من الأساليب هذه طبعا يستخدمون تقنيات الهندسة الاجتماعية وعملية التصيد الفيشنج في يعني عملية الاحتيال. يعني المحتال يتعب حتى يحصل معلومة عن الضحية، يعني حتى يقدر أنه لما يرسل له رسالة أو يتصل كفرد من أفراد أو موظف من موظفي بنك معين، نعم. يكون مقنع حتى في سبيل أنه يقدر يحصل من عنده ما يريده. عندي أمثلة كثيرة طبعا، من عندها يعني أحد الأصدقاء تم الاتصال به على أنه موظف في بنك معين. نعم. أنت فلان الفلاني. نعم أنا فلان الفلاني. أنت حصلت على يعني اسمك طلع بقوائم الحج الملحقة. يعني فإحنا من خلال قرعة أجريناها بالبنك ومن هذه الأمور، وفاز رقم الماستر كارت مالتك. ممكن أنه تنطينا رقم الماستر مالتك. أوكي هذا رقم الماستر، انطينا الأرقام الأخرى، البيانات وإلى آخره. انتظرني شوية راح يجيك كود على التليفون، رد لي إياه. ردت الكود وإذا به قام بعملية شراء من الماستر كارت مالته. نعم. عملية شراء واستولى على كل الرصيد اللي موجود في البطاقة. هذا طبعا التحدي الأكبر هو ضعف الإجراءات طبعا الوقائية في الأنظمة المصرفية حقيقة. نعم. وماكو يعني في التثقيف معين إلا بعد ما تجري يعني تصير الحالة. يعني بالتالي أيضا اكو نقطة مهمة. فضل. عفوا ست رقية، تفضل. أنه الأنظمة اللي موجودة عندنا غير مدعومة بالذكاء الاصطناعي ومحمية وغير محمية بالأمن السيبراني. نعم. يعني بشكل محكم حتى نتلافى هذه الحالات. نعم. بالفعل كان هذا سؤالي، يعني أين المسؤولية، مسؤولية الأمن السيبراني والذكاء الاصطناعي في هذا الموضوع، وجاوبتني. إذن كل شيء يخضع اليوم للتزييف العميق واستخداماته. الذكاء الصناعي هو سلاح ذو حدين. حضرتك اليوم صممت لنا فيديو جميل للترويج عن برنامج الظهيرة وعن هذا اللقاء، وصممت من قبل فيديو لشاب وشابة بملامح عراقية، لكن للأسف تم استخدامه بأبشع صورة للأسف، وتم تداوله ويتداول الآن على نطاق واسع. شلون ممكن، يعني أكيد هو صعب إنه احنا نسيطر على هذا الموضوع، لكن على ماذا نعول في الحد من انتشار الفيديوهات المسيئة؟ طبعا بداية هو الذكاء الاصطناعي بأدواته
هو السلاح ذو حدين، هو حال الأداة، هو يعني حالة حال بقية الأدوات. نعم. يعني الأداة لا تخطئ، البشر هم من يوجهونها. فبالتالي أنه إحنا استخدامنا لهذه الأدوات هو اللي راح يكون الحكم في ما ينتجه الذكاء الاصطناعي. فإحنا ظهرت عندنا مو بس هذا الفيديو، فيديوهات أخرى أيضا تمس الشارع العراقي وتمس الشارع العربي، وخاصة إحنا عندنا بالعراق تمس عشائرنا الأصيلة. فيعني هذه تجي من يعني المشكلة أنه يعني تكلمنا أعتقد قبل أيام ست رقية على أنه هناك من يروج لهذه الفيديوهات للأسف، وهذه مشكلة كبيرة. يعني احنا نعول على الإعلام صراحة، نعم، بيكون لها دور يعني أخلاقي ومجتمعي في هذا. على مثلا عندنا احنا قناة الشرقية هي القناة الأولى المشاهدة داخل العراق وخارج العراق. نعم. وعندها منصة مميزة اللي هي 1001. نعم. يعني ممكن أنه تقدم برنامج مخصص، نعم. يكون أو يكون مخصص لكيفية استخدام الذكاء الاصطناعي بشكل إيجابي. وفي كل حلقة أنه نبين كيف يتم تطوير هذه التقنيات واستخدامها لأجل أو لصالح المجتمع، لا استخدامها للتضليل. فيكون بها مقدم يكون ذو خبرة ومتمكن ومواكب لهذا التطور، وبمعية مخرج مبدع ورائع مثل مخرجنا. نوجه له تحية، المخرج فراس السراي، نوجه له تحية. أنا متأكد أنه راح يكون الانتشار أوسع وأسرع، وبعدين يجي دور المؤسسات التعليمية ومنظمات المجتمع المدني وما إلى ذلك. هذه يعني مبادرة لبرنامج عن الذكاء الصناعي حتى تتبناه الشرقية إن شاء الله أكيد. طيب يعني في حالة انتشار هكذا فيديوهات احنا نعول على الأخلاقيات وعلى الوعي المجتمعي بالدرجة الأساس، يعني مو صحيح؟ طبعا. زين شنو دور يعني هسه مثلا أنا دا أتصفح وشفت الفيديو، شنو دوري أول ما أشوفه إذا أنا رافض لهذا الشيء؟ أول عملية أنه أنا أبلغ. أكو هناك تقارير، أكو هناك تبليغات موجودة على الفيديو. نعم. حتى التطبيق هو نفسه ياخذ إجراءاته. نعم. لأن أيضا هو يخضع إلى قوانين، التطبيقات أيضا تخضع إلى قوانين. فإحنا لكون أنه ما عندنا إحنا داخل العراق أنه تشريعات حول القوانين المتعلقة بتطبيقات الذكاء الاصطناعي. طبعا هاي موجودة، شرعت في الاتحاد الأوروبي في الشهر فبراير الماضي، شرع قانونيا. طبعا هذا طرح بال2024 وتم التصويت عليه بالشهر الثاني اشباط الماضي. وتم العمل يعني به كقانون، ويجرم حتى المستخدم تطبيقات الذكاء الاصطناعي بصورة سيئة أو يعني منافية للأخلاق. فهذه احنا أول ما نقوم به هو التبليغ عن هذه نعم، التبليغ عن هذه الفيديوهات. نعم. خلال يعني التطبيقات اللي تروج هذا الشيء، ونحضر يعني عدد التبليغات أيضا يكون له يعني دور أكيد، فد دور يعني نعم دور مهم في هذا كتقنيا. أما يعني مجتمعيا لا، فهناك يعني أمور أخرى. واحدة من الأمور اللي طرقنا لها هي الإعلام، زائدا المؤسسات إن كانت في وزارة التربية أو التعليم العالي، وباقي المؤسسات أيضا اللي متعلقة ب يعني مؤسسات المجتمع المدني أيضا، منظمات. هذه دورنا، ويعني كل إنسان لازم يكون عنده وعي حتى يوعي الآخر أيضا. صحيح، مثل ما قلت هو الذكاء الصناعي ممكن أنت به تراوي أحلى ما في بلدك وأسوأ ما في بلدك، لأنه اليوم هو ما عاد أي فيديو ما عاد محلي، بده يوصل يعني أقل ترند بالعراق بده يصير بكل العالم وكل الدول العربية والأجنبية.
لم تعد سرا واحد من كتبك، هل هو أيضا يصب في في هذا الموضوع الذكاء الاصطناعي؟ طبعا هو لم تعد سرا هو كتاب يعني يربط بين الذكاء الاصطناعي والأمن السيبراني، لأن الذكاء الاصطناعي هو نظام عام احنا راح يدخل في أو دخل في كل المجالات، لكن نحتاج إلى حارس إلى هذه الأنظمة اللي هو الأمن السيبراني. فهو عبارة عن يعني ما كتبته بشكل أكاديمي جاف، كتبته بشكل سلس، ممكن أنه أي شخص يقرأ يعني ويستفاد من عنده يعني حسب مستواه. كل المستويات ممكن انه، وانا يعني مو لكون انه كتابي، ولكن انه احنا خلي الناس تدور مو الا كتابي، لا خلي تدور بالانترنت، خلي تبحث عن التطورات، كيف احنا نحمي نفسنا، كيف انه دا يعمل هذا الذكاء الاصطناعي، وشنو المفروض انه احنا نتعلمه، وشنو المفروض انه احنا نتجنبه. صحيح، بالضبط. شكرا جزيلا، وان شاء الله يجمعنا لقاء اخر نتحدث به ربما عن الشعر، عن الادب، عن الجانب الاخر. جزيل الشكر لك وبالتوفيق. ست رقية، اذا تسمحي لي كلمه فضل. اخيره. تفضل. كلمه اخيره، عندنا احنا من قناه الشرقيه عندنا مبادره راح تنطلق، وهي مفاجاه، انا اعلنت عن انه هناك مفاجاه. تفضل. اذا تسمحي لي انه اطلقها عن طريق برنامجكم الكريم. تفضل، اكيد يسعدني. في عالمنا اليوم نعم هناك شيء واحد يهدد حقيقة واقعنا ويخفي الحقائق وراء قناع من الأكاذيب. ومع كل هذه الثورة التكنولوجية التي نعيشها، هناك أداة قد تغير كل شيء، ولكن إذا استخدمت بشكل خاطئ قد تدمر كل شيء. اليوم ومن خلال شاشة الشرقية وبرنامج ظهيرة الجمعة أعلن أنا إيهاب عنان عن مبادرة الذكاء الاصطناعي المسؤول بمباركة وترحاب شخصيات مرموقة عراقية مثل المفكر الكبير صاحب قلادة الإبداع من الشرقية الدكتور عبد الحسين شعبان، والموسيقار نصير شمة، والمايسترو الدكتور سلطان الخطيب، والإعلامي والكاتب والشاعر مهندس هذا اللقاء لهذا اليوم الأستاذ حسن عبد الحميد. حيث تعتبر هذه المبادرة كخطوة جريئة لمكافحة أكبر خطر يهدد المجتمع الديجيتالي تقنيا وقانونيا. هذه المبادرة ليست مجرد فكرة، بل نزال حقيقي ضد المحتوى المزيف الذي يهدد تماسكنا الثقافي والأخلاقي. فالكل راع والكل مسؤول عن رعيته، ونرحب بكل من يرغب أيضا في الانضمام إلينا، وشكرا لكم. أكيد إحنا أول المنضمين لكم، وأحسنتم بالفعل. إحنا اليوم محتاجين إلى هكذا مبادرات وتعزيز الوعي المجتمعي والأخلاقي، والناس ماخذتها الهوجة، بدل مثل ما قلت حضرتك الناس تنسى تبلغ وإنما تشير. يعني حتى لو هي مستنكرة هذا الموضوع أو هذا الفعل، لكن تريد مثلا يعني شوف هذا الفيديو أو كذا، فتصير دعوة لمشاهدة الفيديوهات ويتغاضون عن التبليغ. كل معلومات ذكرتها حضرتك في غاية الأهمية، وشكرا جزيلا انه على كل هذا الكلام، وايضا على المبادرة اللي اطلقتها من خلال برنامجنا ظهيرة الجمعة. كل التوفيق، شكرا لك. شكرا لكم، شكرا لاستضافتكم، شكرا جزيلا ست رقية. في امان الله.